نشكر قناة صوت الساحل اللي لبات الدعوة وبكلها تبارك الله، معناتها بكلها sérieux وبكلها patience، على خاطر معناتها من بكري معناتها pratiquement تقريبا ساعتين غير ربع معناتها معانا. يعطيكم ألف صحة، وإن شاء الله انتوما كقناة من الحسن إلى الأحسن، وإن شاء الله توليو notre sponsor officiel pourquoi pas. ومرحبا بكم في المهدية، ومرحبا بكم معنا في الصيف، وشكرا. ان شاء الله انتم تتخصصوا وتوصلوا صوت الناس اللي ما عندهمش صوت، وتنفضوا الغبرة على الناس اللي قاعدة تخدم واللي قاعدة تبدع ومش لاقية شكون يوصل لها صوتها، باش ياخذوا ثقة في رواحهم، وباش تونس إن شاء الله تتطور، وإن شاء الله موفقين بحول الله. إليكم عادل اسطنبولي من المركب السياحي مارينا المنستير. نتقدم بالشكر إلى قناة صوت الساحل اللي دائما في مقدمة القنوات، دائما تبحث عن الجديد، وإن شاء الله ديما إلى الأمام، وربي معاكم وفي تواصل دائم. نقدم لكم صديقي العزيز ديما منرفز، ما فهمتش علاش منرفز، مفرح كان كي قناة الساحل بجنبه ولا مفرهد شوية، اغزروا له كيف هو. يشكركم جدا، ولا متبسم، يقول لكم جزيل الشكر إلى قناة صوت الساحل.